السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في لاشين بروف عبدو. الفيزياء ببساطة. هنا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نشوفوا في هذه الحصة يعني حل معادلة تفاضلية. اذا كما كتشوفوا معايا هنايا في هذه الصفحة درنا هنايا باش تحل واحد المعادلة يعني تفاضلية، كتحتاج ضروري المعادلة التفاضلية وكتحتاج معها الحل ديالها. ما يمكنش هو يقول لك حل المعادله التفاضليه صافي. ما غاديش يقول لك هو حل المعادله التفاضليه، انما هو غيعطيك في المعطيات واحد الحل صافي. اذا هما بعض المرات يعطيوك مثلا كيو سي دو تي، ولا غادي يعطيوك كيو دو تي، او بيان غادي يعطيوك اي دو تي ولا يو ار دو تي اللي بغاو يعطيوك. حنا درنا جوج ديال لي زيكزامبل هنا، واصلا هاد ليكزامبل هذا الا خدمتي غير يو سي راه بحالو كلهم كيخرجوا بنفس الطريقه. مزيان. اذا غنبداو دابا ب يو سي. اذا كما كتشوف هذه هي المعادله التفاضليه اللي خرجنا في الحصه اللي فاتت، هي يو سي زائد ار سي فوا دو يو سي سيغ دي تي ايكال او. فوالا. وهذه هي ليكسبرسيون ديال الحل اللي كيعطيونا، كيتكتب على شكل ا فوا ليكسبونونسيال موان الفا تي بليس بي. مزيان. اذا هنا كيقول لك حدد الثوابت بي و ا و الفا. حددنا الثابته ا حددنا الثابته الفا وحددنا الثابته تي صافي. اذا هنايا عرضت لكم بحال واحد يعني الطريقه كيفاش كيتحدوا هاد التحديد ديال الثوابت ا بي و ا و الفا. هاد ا و بي او الفا هادو اللي كيكونوا لاصقين في الاكسبونونسيال، هو الاكسبونونسيال هادو اللي كيكونوا لاصقين مع الاكسبونونسيال في جهه واحده كيتحلوا بطريقه التعويض ديال الحل. يعني كنعوض الحل في المعادله التفاضليه وكنخرج ا وكنخرج في الفا. احنا غادي نشوفوا الطريقه كيفاش. مزيان. وغنمشيو ليكسبرسيون اللي غنمشيو لهاد بي. بي كي كدير تحدد هاد الثابته بي كتحددها بالشروط البدئيه. هاد الثابته بي كما كتلاحظ راها ثابته، يعني اصلا هي كونستونت قاسها بوحديتها هنايا، معزولة على هذا التعبير هذا. دونك هذه اللي كتكون معزولة على هذا التعبير هذا دائما كنحلها بالشروط البدئية. وعلاش؟ غتقول لي علاش؟ الا لاحظتي ان هنايا كتكتب في الماط كنكتبوا الدالة التألفية هي y كتساوي لنا ax زائد b. كلشي متفق معايا؟ الا قلت لك رسم لي الدالة التألفية غتجي وغترسم لي واحد المنحى، واحد المحور y، وهنا واحد المحور اكس، وما غترسمها ليش من اصل المعلم لان هي داله خطيه، ولكن هذه داله تالفيه غترسمها لي من هنا. اذا هاد النقطه هذه اللي كتبدا لي من هنا هي بي صافي، يعني هي الثابته بي، يعني هي اللي بوحديتها. اذا بما ان هذه هي نقطه بي صافي كتحل بوحديتها. اذا انا الا بغيت نقول لك هاد بي شحال كتساوي اكس ديالها، هي كاينه في اكريك. الا قلت لك شحال كتساوي اكس ديالها بطبيعه الحال غدير لها اسقاط وغتلقاها هي الصفر. اذا عند اللحظه اكس كتساوي صفر، اذا عندها واحد اكس كيساوي صفر، اكريك كيساوي واحد القيمه مثلا جوج ولا واحد صافي. اذا عند اكس كتساوي صفر خدات واحد القيمه واحد. كذلك هنا عندنا في الكهرباء، غير حنا ما كنخدموش باكس كنخدموا باش بالتي. اذا عند اللحظه تي تساوي صفر كتكون كتاخذ واحد القيمه. هادشي علاش هاد بي غنحسبها انا بالشروط البدئيه، ما غنحسبهاش بالتعويض ديال الحل. صافي دابا تفهمنا بهاد الطريقه مزيان. اذا دابا غنمشيو لاو الفا كيفاش كيتحلوا. اذا شنو غادي نحتاج؟ غنحتاج هاد المعادله التفاضليه ديالي، وغادي نحتاج هاد الحل. غناخد مثلا ناخدو هاد ليكزامبل هذا غادي ناخدوه صافي. غنبداو دابا بالخدمه. اذا هنا غادي ناخد مثلا اس سي دو تي. عندي انا اصلا التعبير ديال اس سي دو تي كيف ما وريته لكم دابا، عاد كتبوه عندكم في الورقه باش تتبعوا معايا. عندي يو سي هي ار سي فوا دو يو سي على من على دي تي. هادشي كامل كيساوي لي لا فالور او صافي. كيساوي لنا هاد او. هاد او هادي اللي كتساوي لنا هنا هما شنو طالبين منا؟ هذا قلنا معادله، الحل ديالها قلنا غيعطيوه لنا هما هو اس سي دو تي كيساوي لنا هو ا فوا ليكسبونونسيال موان الفا تي بليس بي. اما يعطيوك هذا الحل هذا او بيان يعطيوك حل اخر راكم خدمتو به، هو اس سي دو تي كيساوي لنا او عامل وعامل واحد ناقص ليكسبونونسيال ديال موان الفا تي. اما يعطيك تخدم بهادي واما يعطيك تخدم بهادي، وحده فيهم، اما بهادي ولا بهادي. المهم حنا غنبداو بهادي، ولا بقى لنا شي وقت نخدمو بهادي. مزيان. اذا بطريقه اول حاجه شنو غندير هنا؟ اول مرحله غادي نبدا بها هنايا هي مرحله يعني ديال تعويض المعادله التفاضليه صافي. اذا اول حاجه غادي نبدا هنايا بها هي غادي نشوف هذه الا جيت درتها هنا مباشره هذا هو الحل ياك. هذا هو الحل. دابا مثلا في الماط كيقول لك اكس اس 2 ناقص 4 تساوي صفر ياك. كيقول لك بين ان مثلا اكس
كتساوي جوج هي حل المعادلة. الا قالك بين ان اكس تساوي جوج حل المعادلة، شنو تجي دير؟ اكس تعوضو هنايا وتشوف واش يعطيك صفر. الا عوضتو هنا جوج أس جوج ناقص 4، جوج أس جوج هي 4 ناقص 4 تساوي صفر. بما انها تساوي صفر اذا راها حل معادلة صفر. حل المعادلة مزيان. هادشي في الماط. دابا في الفيزيك غنشدو نفس الطريقة، غير هما في عوض الحل يعطيو لنا جوج، عطاونا هاد التعبير هذا كامل، وحنا في عوض نعوضو في المعادلة هادي غنعوضو في هاد المعادلة التفاضلية هادي. يعني الامور بسيطة مزيان. اذا دابا انا باش غنعوض انا هنا في هاد المعادلة التفاضلية اش غادي ندير؟ اول حاجة الا لاحظتي اس سي وحطيتها هنا غنحطها بشكل مباشر، يعني بطريقة عادية، فهمتي؟ ولكن الا شديت عوضت هنا ما غنلقاش مشكل، ولكن ها فين غنلقى مشكل؟ فين؟ هنا. صافي غنلقى مشكل هنا ديال المشتقة. اذا اول حاجة نحط هي المشتقة. اول مرحلة ندير هي حساب المشتقة. انا كنقول لك الطريقة كيفاش باش تتبع معايا. حساب المشتقة. اذا هنا هذا حساب المشتقة انا باش نحسبها يعني خصني نحسب دي او سي على دي تي. مزيان. اذا نحسب دي او سي على دي تي كتساوي لي، اذا هنا دي على دي تي و او سي غنعوضها بالقيمة ديالها. او سي هي عندي عطاوها لي، هما عطاوها لي اف ليكسبونونسيال ديال موان الفا تي بليز بي. الا رجعتوا للفيديو اللي فات راني قلت لكم كيفاش كنقدروا نحسبوا الاشتقاق. صافي لا ميثود باش نحسبوا الاشتقاق راه ساهله. كنشوفوا هنا شي حاجه ثابته وشكون متغير. هنا كنطرحوا سؤال شكون الثابت وشكون المتغير، ولكن هنا ما نطرحوش هذا السؤال هذا. علاش؟ حيت هما قال لك اصلا حدد الثوابت. عطاونا هما اصلا الثوابت، قالوا لنا الثوابت هما الفا او الفا و بي. هادو عطاونا قالوا لنا هما ثابت. مزيان. اذا اول حاجه هما عطاونا شكون الثابت. اذا بقينا غير نشوفوا بي كيداير ثابت ولا متغير. بطبيعه الحال راه ثابت قالوها لنا، وحنا كنعرفوا الثابت الا كان سيليباتير هنا كنقولوا سيليباتير يعني بوحديتو هنا راه كيساوي صفر. اذا هنا بغيتي دير النشر ديال هادشي ديرو، ما بغيتيش ديرو مباشره. هنا الاشتقاق ديال بي كيساوي صفر. علاش؟ حيت ثابت هو مشى بحالو تساوي. شنو بقى لي؟ بقى لي هو اشتقاق دي تي على اف ليكسبونونسيال ديال موان الفا تي. هادشي شنو كيساوي؟ قلنا حنايا اشتقاق على دي تي ملي كيكون عندنا واحد ثابت متغير. ثابت في متغير، ولا يعني كونستانت فاريابل. ملي كيكون عندي نكتبهم بالفرنسي احسن باش تعطيني الطريق بسيطه. هنا غادي دير هنا كونستانت فوا فاريابل. ملي كيكون عندك كونستانت فوا فاريابل شنو كيوقع هنا؟ الفاريابل كيقول لك انا نقدر على هذا التغير هذا دي على دي تي نقدر عليه، ولكن كونستانت صحيحته على قد الحال. كيقول اخويا انا نخرج وخليكم بيناتكم. اذا هاد الكونستانت هادي كيخرج، هو خرج لي لا كونستانت. دونك ملي كيخرج لي لا كونستانت فاش كنضربها دي على دي تي ديالاش ديال هاد لو فاريابل هذا. اذا كيبقى لي غير الفاريابل هو اللي في التغيير. صافي. علاش كونستانت صحيحته على قد الحال كيخرج، ما يقدش شي على هاد الكومبا ديال تي على دي تي، ولكن في قاد عليها. واش دابا فهمتوها؟ اذا اش غادي ندير هنا؟ هاد قالوا لنا هما في معطيات راه ثابت مشى بحالو غيخرج. ملي غيخرج غادي نضرب هاد الشي فاش؟ في هاد الاكسبونونسيال موان الفا تي. واش باينه ولا ما بايناش؟ باينه. اذا هنا ملي خرجت انا في الاكسبونونسيال ديال موان الفا تي، ملي خرجت في هاد القيمه هادي بقى لي دابا ندير الاشتقاق. الاشتقاق كيقول لنا بان الاكسبونونسيال ديال يو اكس كيساوي هو اي بريم اكس فاش الاكسبونونسيال ديال يو اكس نفسها. هادي قاعده في الماط. الاشتقاق ديال هذا هو الاشتقاق هذا مضروب فيه نفسه. اذا هنا داكشي اللي غادي نطبق. هادشي اش كيساوي لي؟ كيساوي لي هو مضروب فياش في الاكسبونونسيال الاشتقاق ديال هذا. دابا نحيد الدي على دي تي، ما عندي ما ندير بها دابا. الاشتقاق هذا ها هي الاشتقاق ديالو هبط فاش في الاكسبونونسيال نفسه اللي هو موان الفا تي. مزيان. اذا هنايا غادي ندير تساوي فاياش ناقص الفا. علاش؟ حيت الفا متغير خرج مضروب في تي. التغير ديال تي بريم هي واحد. اشتقاق تي بريم هي واحد، حيت تي بريم حيت اكس بريم عندنا في الماط هي واحد. في فيزيك حنا كنخدمو بالتي بريم هي واحد. صافي. اذا موان الفا فوا موان الفا فاش في الاكسبونونسيال ديال موان الفا تي. اذا هادشي كله يلاه خرج دابا فاش؟ خرج في هاد الاشتقاق هذا ديت او سي على دي تي. صافي. اذا دابا غنجي للمرحله الثانيه اللي هي التعويض. التعويض فاش؟ في المعادله التفاضليه. تعويض الحل في المعادله التفاضليه. غنعوضو دابا الحل التعويض ديال الحل وديال المشتقه.
بجوج بيهم. صافي. الحل والمشتقة. شنو معنى ديال الحل والمشتقة؟ الحل ها هو غنجي نعوضو هنا، ها هو الحل غنديرو هنا، هو نضرب فيها في ليكسبونونسيال ديال موان الفا تي زائد بي. صافي. انا درت هادي زائد ار سي فاش مضروبه في هاد الاشتقاق هذا، حيت انا قلت نعوض الحل والاشتقاق. ار سي فاش غنضربو في الاشتقاق ها هو ليكسبونونسيال موان الفا تي. صافي. اذا هنا ملي خرجت لي موان الفا تي زيد انا درت هنا هادشي كلشي كيساوي لنا هو صافي. اذا هنا غادي نمشي للمرحله التاليه، المرحله الثالثه ديال التعميل، يعني غنعمل هادشي. الا لاحظتوا هنا العامل المشترك، شنو هو العامل المشترك؟ هو كتشوف شنو الحاجه اللي كاينه هنا وكتعاود هنا نفسها، شنو الحاجه اللي كاينه هنا وكاينه هنا. الا لاحظتوا هنا كاينه اف ليكسبونونسيال موان الفا تي وكتعاود لي نفسها هنا، دا ممكن نعمل بها. ها هي اف ليكسبونونسيال موان الفا تي عامل لا ياش. دابا انا التعميل شنو هو انني كنعمل، هي كنحيد داكشي. دابا هنا حيدت هذا اليكسبونونسيال، علاش ديت هذا ليكسبونونسيال وحيدته؟ ها هو حيدت هذا اليكسبونونسيال، شنو بقى لي تما؟ بقى لي واحد. ها هو علاش بقى واحد؟ حيت ديجا هذا مضروب في واحد، ماشي مضروب في صفر. كاين اللي كيدير مضروب في صفر كيقول لك صفر تما، لا راه مضروب في واحد، يعني حيت اليكسبونونسيال بقات لي واحد. مزيان. الا حيدت من هنا اف ليكسبونونسيال موان الفا تي، موان الفا تي شنو غادي يبقى لي؟ شنو غادي يبقى لي؟ حيت هنايا عين عفوا هنا درت ا فوا ليكسبونونسيال موان الفا تي ار سي فوا ا موان الفا. هنا موان الفا حيت نسيت ما كتبتش هاد موان الفا هادي. صافي. اذا واحد الا هزيت هاد في ليكسبونسيون موان الفا تي شنو غتبقى لي؟ موان الفا ار سي، غتبقى لي موان الفا ار سي. وهاد الشي كامل اش كيساوي لي؟ كيساوي لي هو اذا كيف ما كتشوف خليناها هنايا في اليكسبونونسيال موان الفا تي عامل واحد ناقص الفا ار سي زائد بي تساوي دابا هاد المعادله هادي شنو كنقول؟ هاد المعادله باش تكون متجانسه، يعني هاد ليكواسيون هادو باش تكون اوموجين هاد ليكواسيون باش تكون اوموجين خاص هاد المتغير. دابا هاد المتغير هذا عمرو ما يساوي لك صفر، عمرو ما يساوي صفر. علاش؟ حنا نشوفوا هاد المعادله هادي فين كتنعدم، اين تنعدم هاد المعادله هادي؟ عمرها تساوي صفر. علاش؟ لان التي اصغر قيمه يمكن ياخذها هي صفر، اصغر قيمه يقدر ياخذها هي صفر. اذا الا ضربتها في ليكسبونونسيال ديال مان الفا في صفر غتعطيني هي ليكسبوت صفر، و ليكسبوت صفر هو واحد، يعني اش كتساوي؟ هي اف واحد، يعني تساوي يعني انا عطيتو اصغر قيمه اللي هي صفر، يلا خدا هي اصغر قيمه هي مولان فيني، ولكن حنا كنقولوا الارقام، يعني الرقم الصفر عطيتو له مشات. اذا هذه ما عمرها ما كتنعدم. اذا شنو غنجي نشوف؟ غنشوف هذه في كتنعدم، هذه في كتنعدم، وغنشوف هذه في كتنعدم. هاد بي هذه ما عندها ما دير، عندنا هنا بي كانت زائد بي غنجيبها لهنا وتولي ناقص بي. صافي. جات لهنا للطرف الاخر بحال المعادله من الدرجه الاولى وصافي. صافي تساوي صفر. اذا كيف ما كتشوفوا نتمنى من الدراري اللي ما دايرينش ابوني شاركوا معنا في القناه اللي عجبتهم طريقه الشرح ديالنا. وحنا راه القناه ديالنا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تهتم يعني بالتصحيح ديال الامتحانات الوطنيه وكل شيء ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي يكون مريقل ودوزو مزيان ان شاء الله الرحمن الرحيم. الله يسر لكم الامور. اذا هنايا خلينا هنا دونك هنا شنو كاين؟ واحد ناقص الفا ار سي. غنحل دابا جوج معادلات بساطين، هي واحد ناقص الفا ار سي كتساوي صفر، ونحل المعادله او ناقص بي تساوي صفر. اذا انا انطلاقا من هنا نقدر نحل هاد المعادله هادي، هاد واحد هاد الفا ار سي غتجي لهنا، ها هي جات لهنا، وهاد او ناقص بي تساوي صفر، يعني او اش كتساوي لي؟ بي. مزيان. اذا انا لقيت واحد الثابته بي بعدا نأطرها نتهنى منها ونخرج من هنا الفا. الفا اش كتساوي لي؟ واحد على ار سي، واحد على ار سي. مزيان. دابا حتى لهنا مزيان. ها او خرجت لي هي بي والفا واحد على ار سي. شنو قلنا؟ باقي لنا واحد الحاجه، قلنا باقي لنا في ليكسبونونسيال موان الفا تي زائد بي. هذا هو الحل ديالنا للمعادله التفاضليه اس دو تي تساوي. اذا قلنا هاد بي هادي وهاد الفا هادي كيخرجوا لنا، هادو قلنا كيخرجوا باش بالتعويض الحل. حنا خرجناهم بالتعويض الحل. غتبقى لنا هاد هادي، هاد هادي قلنا كتخرج
الشروط البدئية. صافي، قلنا هادي كتخرج بالشروط البدئية. عفوا راني غلطت قبايله، قلت لكم هذه هي اللي كتخرج بالشروط البدئيه، راه العكس، هي اللي كتخرج بالشروط البدئيه. صافي، اذا هي اللي غتخرج لنا بالشروط البدئيه، لان بي هي خرجنا هي او. دابا غنخرجوا بالشروط البدئيه. مزيان، يعني خطا غير متوقع. نخرجوا المهم الطريقه هي هذه باش كتخرج، ما كاينش شي طريقه اخرى، هي الطريقه اللي غتخدموا بها في الامتحان الوطني ولا في الفروض، راه نفس الطريقه. صافي، غنخرجوا دابا هي حسب الشروط البدئيه. بزاف اللي ما كيفهمش هاد الشروط البدئيه، انا نقول لك كيفاش. حسب الشروط البدئيه، دابا حنا كنخدموا باش او. اذا اول حاجه منين نجي نجاوب على هذا السؤال الشروط البدئيه، نجي نرسم الميبيان ديالي. اول ميبيان ديالي قال لك بما انك كتخدم او، اذا غيكون تزايدي، يعني غيكون هكا رتبه صاعده. الا كانت رتبه صاعده، شنو المعنى ديال هادشي؟ هنا عندي يو سي. المعنى ديال هادشي دو تي، المعنى ديال هادشي هو ان يعني هنايا عند اللحظه تي تساوي، هو قال لك الشروط البدئيه. من الشروط البدئيه يعني تي كانت صفر. اجي معايا تي كانت صفر، شحال كان التوتر يو سي؟ حتى هو كان صفر. مزيان، اذا تا يو سي دو تي تساوي صفر، كان كيساوي صفر. نجي نعوض في هذه المعادله هذه، هذا الحل هذا. غنقول يو سي عند اللحظه تي تساوي، حيت هما بغاو عند الشروط البدئيه، يعني هاد تي غنعطيها صفر، هذه تساوي اف ليكسبونونسيال صفر زائد ياش، حيت الفا في تي، الفا في صفر هي صفر، يعني ليكسبونونسيال صفر، زائد بي بما فيها لا تي لا والو. اذا يعني اس سي دو اللحظه تي تساوي صفر، شحال قلنا كتساوي؟ صفر زائد، عفوا تساوي، و ليكسبونونسيال هي زائد بي. اذا من هنا قدرنا نلقاو اش كتساوي هي ناقص بي. بما ان كتساوي ناقص بي، وهنا عندنا خرجنا او كتساوي بي، ياك؟ اذا شحال تساوي لي؟ هي ناقص او، حيت كتساوي لنا، حيت او كتساوي بي و خرجت لي هي ناقص بي، اذا غتساوي لي ناقص او. ونجي نعوض في هذا الحل هذا. اذا غنصبح لي اس سي دو تي تساوي شنو كانت عندي في ليكسبونسيال غنعوضو بالقيمه ديالو، هو موان او، فاش في ليكسبونسيال ديال موان الفا تي زائد هاد بي هادي غنعوضها بالقيمه ديالها، هي خرجت لي في الاول بي هي او زائد او تساوي. ونعمل هادشي، نعمل باو عامل الواحد، ها هو هزيت او بقى لي تما واحد، ناقص هزيت من هنايا او غيبقى لي ليكسبونونسيال موان الفا تي. انا خرجت في هذاك الحل اللي قلت لكم قبايله. اذا الحل بسيط، الطريقه ساهله، انت خرجتيهم كاملين، الثوابت كلهم خرجوا، والار سي راه بحالو بحال الار ال، بحالو بنفس الطريقه. نتمنى نكون فدتكم ولو غير شويه، واخا الفيديو جا طويل شي شويه، اسمحوا لنا على الاطاله، ويكون خير ان شاء الله الرحمن الرحيم. والله يسر لكم، الله يسهل الامور، واشتركوا معنا في القناه باش تشجعونا نزيدو نصحوا الامتحانات الوطنيه. راني درت دابا التصحيح ديال الامتحان الوطني ديال الموجات، درت 2008 2009 ودرت 2010 2011 2012 2013، حيت غادي انا بواحد المنهجيه. لا ميثودولوجي دو ترافاي ديالي هي نسالي الموجات وندوز نسالي الالكتريسيتي وندوز نسالي الميكانيك. صافي، لان هما اللي فيهم ونمشي للشيمي. الشيمي راه ساهل، غنخدم معكم امتحانات، لا راك لا خدمتي غير امتحانات مزيان راك تجاوب. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، الله يوفق الجميع.